سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والشكر لله. سبحان الله والقدرة لله. سبحان الله والملك لله. سبحان الله والقبلة لله. سبحان الله والمنة لله. سبحان الله والعظمة لله. سبحان الله والعزة لله. سبحان الله والسلطان لله. سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والشكر لله. سبحان الله والقدرة لله. سبحان الله والملك لله. سبحان الله والقبلة لله. سبحان الله والمنة لله. سبحان الله والعظمة لله. سبحان الله والعزة لله. سبحان الله والسلطان لله. سبحان الله والمجد لله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والشكر لله. سبحان الله والقدرة لله. سبحان الله والملك لله.
سبحان الله والقبلة لله سبحان الله والمنة لله سبحان الله والعظمة لله سبحان الله والعزة لله سبحان الله والسلطان لله سبحان الله والمجد لله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا سبحان الله والحمد لله سبحان الله والشكر لله سبحان الله والقدرة لله سبحان الله والملك لله سبحان الله والقبلة لله سبحان الله والمنة لله سبحان الله والعظمة لله سبحان الله والعزة لله سبحان الله والسلطان لله سبحان الله والمجد لله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا